السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا بيكم معايا فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة ان شاء الله هو فيديو صحيح صغير، لكن كلكم طلبتوه مني، طلب مني كتير جدا جدا جدا، وهو طريقة تركيب البطانة للشنط، وكمان طريقة تركيب السوستة بطريقة نظيفة وحلوة وسهلة وبسيطة في نفس الوقت. الشنطة دي احنا عملناها مع بعض. هي طبعا انا كنت عاملاها اطول، كان فيه كمان لون الورد الاحمر، بس شلت الطبقة الاخيرة طبعا من الاحمر، وحبيتها تكون صغيره بس كده سيمبل، يعني حجم صغير جدا زي ما احنا شايفين. طيب ازاي بقى نقص البطانه، وازاي نقدر نركب البطانه والسوسته بطريقه سهله وبسيطه وبدون اي تعقيد؟ احنا بنجيب البطانه بتاعتنا زي ما احنا شايفين. انا البطانه بتاعتي دي عندي ليها لونين، لون اللي هو السيلفر من جوه واللون الاسود. شوفي بقى انت هتركبي البطانه بتاعتك، انت بتجيبي البطانه بتحطي القماش بالشكل ده متني اتنين، بتتنيه زي ما احنا شايفين، وبتجيبي الشنطه بتاعتك بتروحي حاطه الشنطة على القماش زي ما احنا شايفين. بتسيبي من هنا 1 سنتي، وبتسيبي من هنا 1 سنتي، وبردك بنفس الشيء بردك بنسيب من فوق 1 سنتي اللي هو جهة السوستة طبعا اللي هتتركب. بعد ما بنقص بالشكل ده، وبعد كده بقص طبعا على قد المقاس بتاعي زي ما احنا شايفين، سهلة ما فيهاش اي حاجة. طيب دلوقتي لو انا عايزة اللون الفضي يكون هو اللي ملاصق للجدار بتاع الشنطة من جوه، انا طبعا محتاجة ان انا اخلي الاسود هو اللي يكون ايه من جوه كده بالشكل ده. لما اجي هدخل من ناحيه الاسود ده، عشان الاسود هو اللي يبان عندي من بره بالشكل دوت. لكن انتوا لو محتاجين الفضي هو اللي يكون من بره، هتروحوا ايه قلبين العكس، يعني هتخلوا ده الشكل ده كده. بصوا هنتنيه كده وندخل على طول بالشكل ده من هنا. كل اللي هيبان لنا من بره هنا هيبان لنا الجزء السيلفر، بس انا عشان هي شنطه سودا طبعا القاعده بتاعتها، فهخليه طبعا الجزء الاسود هو اللي ايه عندي بيكون ملاصق لجدران الشنطه من الداخل. طيب كده احنا خلاص قصينا وعرفنا المقاس بتاعنا مظبوط اهو بالشكل ده. بجيب بقى الخيط بتاعي وباجي من نفس الواجهه اللي انا فيها، نفس الوش اللي انا واقفه عنده اهو يا بنات. باجي وبجيب الخيط والابره بتوعي وهبتدي اخيط. بسم الله الرحمن الرحيم. بنيجي هنا بنخيط عادي يعني بشكل طبيعي جدا، مفيش مشكله، واحده واحده طبعا. بسيب طبعا مسافة من القماش بتاعي بالشكل ده. واحدة واحدة طبعا هسحبها اهي. بس عشان خاطر الخيط بتاعي ما يرجعش معايا. وارجع تاني عشان برضك تبقى الشغل بتاعك متين. هرجع تاني برضك بنفس الطريقة هي لنفس الاتجاه بتاعي ده تاني اهو، واخيط مرة كمان بحيث ان ما يكونش في حاجة ايه عندي مش متينة، ويكون الشغل بتاعي تمام. بس طبعا بالشكل ده اهو. خلاص في المرحلة دي انا كل اللي انا هعمله ان انا هثبت في الجنب ده الجزء اللي انا خيطته، هثبته وهبتدي اخيط الطرف التاني بنفس الطريقة هي برضك. هاجي للجنب ده اهو بالشكل ده، وهبتدي اخيط زي ما احنا شايفين بنفس الطريقة. هخيط بقى الجنب دوت هو وارجع لكم. رجعت لكم تاني كده بعد ما خيطنا الجانبين زي ما احنا شايفين. هاجي بقى من فوق هنا كده وهبتدي اتني. فاكرين احنا قلنا ان احنا بنسيب سنتي زيادة من فوق صح كده؟ بصوا بقى انا عايزة اتني بالشكل ده، الشكل ده اهو انا عايزة كده. بعدل الشكل بتاعي الشنطة بتاعتي، وبيكون في طبعا زي ما احنا شايفين في سنتي ايه خارج زي ما احنا شايفينه بالشكل ده.
انا طبعا الشنطه بتاعتي هتكون من الداخل متخيطه من الداخل، والخياطه بتاعتي انا عندي هنا اللي هتكون ملاصقه لجوانب الشنطه زي ما احنا شايفين. هاجي هنا بقى دلوقتي الشنطه بتاعتي، سيب البطانه ثانيه. ده الوش بتاعي وده الخلفيه. هاجي هنا عند الوش، طبعا احنا لو ماسكينها هنمسكها كده. السوسته بتاعتي هتكون اتجاه الفتح بتاعها هنا، يعني ده المكان اللي المفروض ايه، شايفين القاعده بتاعت السوسته مش الراس، لا القاعده. هاجي هنا هثبتها في المكان اللي هتتثبت بدايه الشغل بتاعي فيه. اجيب بقى الخيط والابره وابتدي اثبت السوسته بتاعتي هنا، حرف السوسته بس يا بنات، عشان ايه اطمن ان هي مش هتفك معايا خالص. ابتدي اخيط كويس. تاكيدا بس ان انا ايه بثبت السوسته بتاعتي. لسه طبعا انا ما خيطتش السوسته، بس انا بحب اثبت السوسته الاول في الشنطه قبل ايه ما ابتدي اركب البطانه مع السوسته نفسها. مش كل السوسته، الجزئيه دي بس. طيب احنا لسه طبعا هنأكد عليها، بس احنا ثبتنا المكان ده عشان نبتدي نعرف نشتغل. بجيب بقى الشنطه بتاعتي البطانه، هاجي من هنا دلوقتي اهو. طبعا الجزء دوت بيكون داخل الشنطه خالص، يعني ما بتشوفوهوش اطلاقا. بدخل بقى بالشكل ده البطانه وبظبط جوانب البطانه بتاعتي مع الشنطه. بصوا بقى الجزء اللي انا دخلته لجوه ده اهو، انا عندي اهو. بصوا تيجي بقى اعمل ايه، اهو بالشكل ده كده. انا عندي الشكل كده مظبوط. اوكي يا بنات، ريدي، مفيش كده عندي مشكله خالص. الجنب ده هنا والجنب ده هنا اهو، والطرفين دول زي ما هما في الناحيه دي اهو. هبتدي بقى افتح ايه السوسته بتاعتي بالشكل ده. هخلي، بصوا احنا ثبتنا طبعا السوسته بتاعتي من هنا. اوكي، هاجي من الجنب ده بكمل. انا فين الابره بتاعتي؟ اهي الابره بتاعتنا هي، بس عشان اللون اسود بس ايه نظبط الاداء معايا. بس هاجي بقى، انا عايزه اجي للناحيه دي اللي انا ايه هبتدي منها. بصوا احنا خلاص ثبتنا القاعده بتاعتنا هنا، صح يا بنات؟ باجي بقى هنا طرف السوسته بتاعتي بجيبه هنا باجي اهو، وبجيب كمان البطانه بتاعتي هنا اهو، وهبتدي اثبت. بصوا بجيب السوسته داخل الشنطه نفسها، يا ريت بس تكون واضحه التصوير، والبطانه فوقيها بالشكل ده اهو. شايفين انا ايه الشنطه اهي والسوسته اهي الجزء بتاعها، والبطانه فوق منها، وهبتدي اثبت بالشكل ده. منزل تحت اهو، واخيط بقى الثلاث قطع دول مع بعض. وايه هما الثلاث قطع؟ بكرر تاني، السوسته، الشنطه والسوسته في النص، والبطانه عليها اهي. اعتقد هي باينه، اقرب لكم بس شويه. بصوا بنخيط بقى كده، وارجع تاني من الناحيه دي. اذا حابين طبعا تعملوا بقى الخيط اللي هتعملوه لون مختلف زي ما انتوا حابين، بس احنا كده كده شغالين بالاسود، فيعني هو ما اعتقدش ان هو هنستخدم حاجه غير الاسود اهو.
بمشي اهو. بصوا بسيب طبعا، بصوا بقى بسيب ايه الجزء اللي طالع بتاع السوسته ده، هو اللي بيكون طالع لي لفوق اهو. جزء السوسته ده اللي طالع هو بس اللي بيكون عندي فوق. لكن بعد كده بشتغل زي ما احنا شايفين، بخيط بقى الشنطه في السوسته في البطانه بالشكل دوت. الخياطه طبعا بتكون من جوه ومفيش حاجه باينه خالص، طريقه نظيفه جدا واحترافيه وسهله وبسيطه في نفس الوقت. بكمل بقى لغايه ما بوصل للجهه دي. هكمل بقى الخياطه بقى بنفس الطريقه اهي. بصوا هي حتى كمان خلاص والله ظبطت روحها. بصوا اهي بالشكل ده. هلف بقى داير داير، بس هجيلكم من المنطقه دي عشان خاطر نشوف بنثبت الجزء طبعا بتاع اللسان بتاعها ازاي. كده اكون وصلت لغايه الطرف التاني. بس قبل طبعا ما ابتدي اركب الطرف التاني لازم اركب الجنب ده كمان اهو. نظبط الجنب بتاعنا السوسته اهي، وبحط البطانه بتاعتي كمان. وببتدي بقى ايه اثبت. تظبطي كويس جدا. هي بس بتاخد منك شويه وقت، لكن ايه في النهايه طبعا بتطلع حاجه نظيفه والفينش بتاعها ممتاز. بس هي بس الجزئيه اللي على اليمين دي هي اللي بتكون بس بالنسبه لك ايه، هي اللي بتاخد وقت شويه، لكن بعد كده خلاص تبقى سهله جدا وبسيطه. بكمل بقى لغايه ما بوصل الى الطرف التاني بنفس الطريقه. رجعت لكم تاني وزي ما احنا شايفين كده خلاص انا وصلت ايه، لان انا ثبت. بسم الله الرحمن الرحيم. اطلعي كده. ثبت خلاص الجانبين، خيطت من هنا وخيطت من هنا زي ما احنا شفنا اهي الشنطه بتاعتي. طيب هنا للجزء اللي في الاخر ده انا طبعا فاضت مني حته ايه جزء من البطانه اهي. لا مش هنقص طبعا ولا اي حاجه، بتنيه بطريقه نظيفه كده بالشكل ده اهو. وباجي زي ما احنا شايفين. المهم ان احنا نركب الحاجه بطريقه نظيفه وحلوه. السوسته بتاعتي اهي طرف كده وطرف كده، بجيبهم عكس بعض. بدخل الطرف ده عندي هنا اهو، وادخل الطرف التاني عكسه من الخلف كده في الحته دي. وباجي هنا بقى شايفين بقى البطانه زي ما اتفقنا مع بعض. الجزء اللي ممكن يزيد منك هاتيه كده بالشكل ده اهو، واظبطي شغلك زي ما احنا شايفين. الخيط والابره اهي. المكان اللي انا واقفه فيه هبتدي اكمل منه اهو. بصوا اهو انا خلاص بقى عند الحته اللي انا هثبتها كويس جدا، اللي هي طرف السوسته بتاعتي اللي دايما ما بنحبهوش يفك. اقعدي بقى خيطي فيها زي ما تقدري على قد ما تقدري. خلاص احنا كده عارفين هنعمل ايه. كل اللي انا بعمله ان انا بس ايه بمكن المكان بتاعي بخيطه كويس من جهه دي ومن الجهه دي زي ما احنا شايفين بالشكل ده اهو. بصوا بقى اخر تاتش بنعمله، هاجي هنا حاجه بسيطه جدا اهي. هشبك بقى ايه البطانه بتاعتي في السوسته نفسها. مش عايزه حاجه تبان معايا خالص ولا تكون مكلكعالي خالص، بحيث ان السوسته لما اجي اقفلها مفيش حاجه تتسحب معايا فيها. بداري كل الاطراف الزياده.
بالشكل ده. هرجع تاني بقى بمكان اخر السوسته اللي في النص ده، لازم نثبت عليه كويس جدا زي ما احنا شايفين بالشكل ده. خلاص اهو بتكون بقى ايه البطانه بتاعتي زي ما احنا شايفين، ركبتيها انتي السوسته بتاعتك ما بين البطانه والشنطه زي ما احنا شايفين بالشكل ده. هاكد بس انا مش هفك الخيط بقى عشان انا محتاجه لسه اكد على الجزء الاخير ده تاني من هنا. هنيجي لما نيجي نقفل السوسته بتاعتنا اهي، بصوا نظيفه جدا مش باين اي حاجه خالص. ولما تيجي تفتحي كمان السوسته بتاعتك مش باين معاكي اي حاجه خالص، بس هو الخياطه اللي باينه معاكي. بقى شوفي لون خيط يكون بنفس اللون اللي في الداخل، او لو مش عايزاه بقى، لان احنا طبعا لازم نجيب لون يكون المناسب للجهتين. زي ما احنا شايفين بتكون البطانه بتاعتك من جوه متقفله كويس جدا، من بره متقفله كويس جدا زي ما احنا شايفين. والسوسته بتاعتنا دي طريقه او طريقتي الخاصه في تركيب البطانه والسوسته. اتمنى ان هي تكون سهله وبسيطه وتنول اعجابكم. ما تنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي. وطبعا انتوا هتظبطوا اكتر مني انا عشان بصور وورا الكاميرا، ففي حاجات كتير طبعا المفروض ان انا ببقى بدقق فيها اكتر في ترتيبة المكان. انا بس وريتكم الطريقة وازاي نقص البطانة وازاي نخيط الجوانب وتدخليها منين او تخيطيها منين بالطريقة سهلة وبسيطة. اتمنى يا رب ان هي تنول اعجابكم. ما تنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي، وفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.